السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كتكونوا على خير وبخير. معايا الوالد ديالي الحبيب الكبير اللي كنحمق عليه، السند ديالي في هذه الحياة وما كيبانش، ديما معايا في الخدمة ديالي، واقف معايا هو والوالدة الله يحفظهم ليا. ديما هو اللي واقف معايا في كل شيء، الله يحفظه وفرح ليا بزاف. هو اللي كان ديما كيقول لي كريمة زيدي في المجال ديالك، في الخدمة ديالك، زيدي ديري les formations في الميك اب، في تنكاف. ديما كان كيقول لي ما تحبسيش هنا، وديما كيشجعني وديما واقف معايا الله يحفظه ليا، وبالرضا ديالو باش انا غاده. قول لهم شي كلمه. السلام عليكم. كريمة الله يرضي عليها والله يسهل امرها. تتبغي العمل ديالها وغاده بالنجاح، وان شاء الله غتوصل المبتغى ديالها، ونتمنى لها التوفيق. والطريق ماشي سهلة في هذا الميدان.